تعلمت هاي اللعبة؟ يعني هيك بهالسرعة؟ من الانترنت. شلون؟ ها؟ شلون؟ اشوف مقاطع وسويتها. واول ما تعلمت بالبداية ايش قد كنت تطول بيها؟ هواي؟ يعني مثلا سولف لنا من البداية لحد ما وصلت لهاي المرحلة. طول دقائق وايد، 3 دقائق، 4، وايد ما تعلمت. ظليت مستمر؟ ايه. ايه. تعلمت هاي الحركة وتعلمت بعد حركات. شلون حركات يعني؟ هاي الحركة الأولى سويتها كم؟ الحركة الثانية هاي.